عمك رئيس الجمهورية ظهر باللبسة الاشتراكية. حصلناك من عيون المكرشات الراميات السنارات. حصلناك بصورة الرحمن في كل مكان من عيون بنات الكيزان. والله يا عمك ده بركد له واحدة الانعاش ولا بدخلها في صدمة قلبية. ظهور عمك رئيس الجمهورية بالهيبة والشخصية. التقى مع جميع حكام الأقاليم ومدراء الإدارات بجميع الولايات والمحليات. بدأت حكومة تأسيس في التنفيذ الكامل والشامل للرؤية المستقبلية داخل الدولة السودانية، وبدأت بتفقد أحوال المواطنين وأحوال المدن والولايات. أما الرئيس بعد يا صاحبي بدأ إلى التنمية وللاقتصاد والازدهار، بدأ في تطوير الوطن الجديد السودان الذي يشيل جميع السودانيين بالتقبل الفكري والإثني والثقافي والتراثي والقبلي. بدأ السودان الموحد الآن. تحياتنا لك القائد ود حمدان وللكمرة عبد العزيز الحلو. الناس دي اخواننا اليومات دي امسكوهم والله بيقتلوا لهم واحده.